اقول لك فد شي. قول. احبك. واني اكثر؟ لا لا لا، بس انا اكثر. مو انا اكثر؟ لا انا اكثر. اني كوما. هذا ذكرت يا ظالمة النفس، نص ساعة البارحة ما سمعيني صوتك، ليش؟ والله حبيبي مو قصدي، غير تليفوني طفى شحن واني هم زعلانة عليك. هاي فوقاها بعد؟ اي فوقاها، ليش تقعد الصبح ما تدز لي رسالة تكتب لي صباح الخير؟ حياتي، اي مو 9 ساعات البارحة اسولف وياك، اي مو حتى بالمحل خلص رصيد. ادري هاي شنو تعايرني بالرصيد؟ انا عايرك، اني وبالرصيد وبالمحل كنا نروح لك فدوه. ما فدوه. لا هلا ولا مرحبا. ها! استغفر الله يا رب، استغفر الله. دقوم عاد، مو موتتني. شو تريدين؟ شو تريدين؟ شنو شريد؟ قوم جيب اكل، الثلاجة فارغة. ثلاجة فارغة؟ ما بي حيل، اللي عندك اطبخيه. شو عندي؟ كل شيء ما عندي، عندي سم، اسوي لك سم؟ اطبخيه، خاطر اخلص منك، اي طبخيه. احسن لك؟ انا جبتها لروحي. نام، انطمر، انطمر احسن لك. بس عمو انتبهتي شو قال بالرسالة اللي بعت؟ قال انه يمكن ما عاد يرجع. امي ده حظي. معقول قصده بده يتزوج؟ قلتي شيء؟ ها؟ لا ماكو شيء، قلت الله يخليك الي. وهلا بيكون هرب مشان ما نشوفك مع الفرحة بعيونك. حياتي أنا اليوم انولدت من جديد. شنو يعني اليوم انولدت؟ يعني كنت ميت واليوم انحييت، ومن ورا حبك صرت شاعر. يما فدوة شلون كلامي يخبط. حبيبي سمعني شعر. أسمعك حياتي تدللين، تبكي وتهل دموع صدقني العيون، والسبب مو فرقاك طبيها صابون. هاي كافي. زين انطيني نكتة، سمعني نكتة، اريد اضحك اضحك. اضحكك حياتي؟ إيه؟ ليش ما اضحكك حبيبتي؟ هاي اكو طلي راد يعبر الشارع، اجى السيارة رادت تدعمه وخر منها، قال هاي راد لها ذبيحة. طبعا كاظم شوه صوره الرومانسية. يا معود مو هيك الرومانسية، ما تقول لي من نجيب هاي الاشعار يا كاظم. يا جماعة امسحوها بوجوهنا، كاظم فشلنا وياكم. شنو؟ اكو تكمله المشهد؟ الله يستر، يعني احنا اسفين مشاهدينا الكرام، اكو تكمله المشهد، خلينا نشوفها وحسبوها علينا. حبيبتي انا البارحة الليل كله ما نايم. يما فدوه هسه بدا الحب. حبيبي ليش ما نايم؟ ابو السحب طفى علينا. وليش مطفي؟ مو صار شهرين مدافعين حياتي. اوف يا ربي اوف، انت شو وقت تشتغل؟ لا شغل لا عمل، حتى لفة فلافل ما توكلني. إيه مو قلت تسوي رجيم؟ شنو رجيم؟ لك راح تجلطني. ما تقدرين تقطيني، قبلك هواي رادن يقطني.